صباح الخير عليكم. أصبحنا وأصبح الملك لله. نهاركم مبروك، كل عام وانتم بخير. الساعة راهي 9:30 تاع الصباح، درجة الحرارة هي 15 درجة. من الصباح كاين برد. رانا في سونتر فيل رانا طالعين العرسة ان شاء الله. كاين خوتي ان شاء الله. البارح درت لكم ان فيديو شباب بالبزاف، درت فيه العرسة، درت فيه الويسون، ودرت فيه تسويفيه العرسة، الويسون تسويفيه حي السلام، الاختي تاع حي السلام، وتسويفيه العرسة. الخوتي تاني اللي طلبوني قالوا لي دير لنا ان فيديو على العرسة، مي بغا يكمل لا فيديو. حبسني واحد الاخ في العرسة، مين ركب قال كلمة طيح حاشاكم، قال كلمة ماشي مليحة. مي لا فيديو راه عندي، لا دات تاع البارح لو 20 3 21. موت سونتير اللي تزيدتيني علي هيا راني نموديفي فيه، ماني بين نكوبي من هذيك شويه، هذيك تاع اللي نسيت قال كلمه ماشي مليحه وننشره. نحيي الناس الغربه، نحيي الناس كاع اللي كومونتيو معايا، كاع اللي داروا لي جام، اللي ابوناو معايا، ربي يخليهم ان شاء الله. وهذاك لا فيديو هذا اللي درته الشباب من كانت النكتب تاع اللي قلت لكم فيه تروا كارطي لويسون حي السلام العصا. قسما بالله وما ديروليش اللايك بزاف غادي نجيكم ندبر بوطي ونجيكم لفرنسا، نطلع لا بلجيك، نروح لالمان، كاع نجيكم كاع بالواحد. مي ما نشوفش اللايك بزاف نجيكم. راني قلت لكم ها كيما قال لي الاخ، نزعق معكم خوتي، كيما قال لي الاخ، قال لي جيت من عند لا كلينيك بن عثمان البارح. مسكين مين شاف لا فيديو، قالت البارح درت زوج، هذاك اللي مازال ما كوبيتش منه، مازال ما نشرتهش، درت هذاك الزواج. مين شاف لا باتري سمحوا لي طاحت لي عند في حي السلام في الكومونتير، قال لي كنت متشوق باش نشوف العرسه، قال لي مي معليش. انا نقول لك خويا، خويا العرسه كيما قلت لي من عند لا كلينيك بن عثمان، كاش مشكل صاحبي، كاش مشكل. العرسه على بالي بلي راك متوحش، راك في حاله لا يرثى لها. فت على هذيك الطريق. انا فاني في يوم من الايام كنت في ريسبان، وفاني توحشت بزاف صوالح. العرسه الصبيحه، العرسه نطلعو زدات، كون جامي نفوت على واحد يقول كلمه ماشي مليحه يخسر لي كاع الفيلماج. العرسه خويا تنظر معايا. بون كارتي هذا شهيد صبور بن طاطا، شهيد صبور بن طاطا العرسه. كلشي راه خاوي والله مسكين. شغل شفني هكا من قال لي شغل قاعد يقارع باش يشوف لا فيديو. سيرتو مي قلت لكم باللي غادي من حي السلام غادي نروح للعرسه، شغل قاعد يقارع. مي معليش ندير لك فيديو دروك ان شاء الله. كيما يقول لك يكونوا في الصواب. كيما واحد قال لي في لا كومونتير، قال لي سمح لنا على تعبك. معليش نتوما خوتي، ان شاء الله كي تجوا ان شاء الله نتلاقاو، ان شاء الله نتلاقاو، وان شاء الله كيما يقول لك نكونوا خاوه ونكونوا يد وحده ونتشافوا. واللي يكون هنايا يجي فاكونس يكومونتي لي يقول لي راني هنايا، يخلي لي تليفون عيط له. حتى ولي راه في فرنسا يبغي نعيط له بار تليفون عيط له، ما كاينش مشكل. يسحق اي حاجه هنايا ما كاينش مشكل، كاش تا بروبليم. عليكم في الحيط راهم كاتبين عليكم سبحان الله. طاكسي فون طاكسي خلاص في طاكسي فون. العرسه العرسه على بالي بلاكم توحش خويا، كاش مشكل صاحبي راني هنايا.
كارتي تاع العرسة صبيحة اليوم يوم الأحد. السلام عليكم. صبيحة يوم الأحد خويا كاين بزاف من العرسة قالوا لي على العرسة. إن شاء الله بربي هذاك لا فيديو اللي قلت لكم عليه اليوم إن شاء الله نروح السيبر اللي نشوف كي ندير له موديفي منه نقص بزاف منه بزاف هاد 10 مينيت ولا 3 مينيت هذا مكان. Si on devait revenir un petit peu sur cette nouba, ce que signifie une nouba, ça veut dire quoi? Une nouba dans le sens où nous la faisons nous en... الصبيان ولا العرسة ها الجيل الصاعد. C'est une suite de 5 mouvements avec des rythmes différents et qui va du plus lent au plus accéléré. Et l'accéléré pour aller danser, c'est ça. C'est surtout le khlasset. C'est quand ça change, ça devient beaucoup plus mouvementé. C'est une catégorie de pièces musicales. C'est une catégorie qui est en dehors de la nouba. Le naqlab n'est pas dans la nouba. Non, le naqlab n'est pas dans la nouba, mais dans les naqlab sont écrits sur les modes qui sont les mêmes que ceux de la nouba et vous pouvez faire une nouba. تاع البارح فيديو تاع البارح ما تأمنوش اللي صاكم سينما فيه 36 دقيقة نص ساعة و6 دقائق سينما مي انسان باش يركب ويقول السلام عليكم خويا صباح الخير كي راك ولا ديني بلاصه فلانيه ركب طيح في هذه البلاصه جيست ركب طيح المورال تاعي طيحوا لي معاك فيديو جايبه من 800 حي السلام العرسه في الختمه قلت انا يا حبسني ما كاش مشكل ما تكبرش عليه شوف هو راه رايح نوصله قال كلمه قعدت نشوف فيه الهضره ما بغيتش نهضر معاه قسما بالله يا خالتي عيانين وملي ركب هو يشرم فيه واحد الهضره زعما مزيان ما كنتش داير لايف ها العرسه خالتي خويا راك متوحش العرسه والله ما خليها لك في قلبك والله لا خرجت من ستاسيون راني جاي لهنايا هذا شكون الشهيد بوعلى محمد ها الدراري الصغار ها اختي تاع حي سلام اللي قالت لي راك ناسينا راني قلت لك شي كاين درك ما كاع ما تقلقيش اختي كاع ما تقلقيش راني هنايا انتوما تتنساو هذه هضره قسما بالله الفيسبوك نسيته حتى المولي راني كومونتي معاكم وكاع راني نشوف لي كومونتير وكاع فيسبوك نسيته راني غير معاكم نديك من جيت بوخدي اخويا الا كنت تصلي في هذا الجامع هنايا نفكرك شويه ها الحاجه ها الحاجه Mais au-delà de ça, l'histoire exactement, j'avoue que je la connais pas particulièrement, mais j'en ai déjà entendu parler. Mais au-delà de ça, une nouba dans une مسجد بوخديه ها de nombreux soldats, de nombreux مسجد بوخديه العرسه اختي de nombreuses salades et de nombreuses classes. Ensuite, à vous et en fonction de vous avez du هلا تكلاكسون يا je décide de jouer tel ça papa ça papa ça reste dans la même tonalité, dans la même nouba. Et je fais, c'est la même nouba. Je vais pas et je joue. Il y en a certaines qui acceptent, si je sais, de se marier avec d'autres. Il y en a très peu liées. Quelques-unes peuvent être liées, mais pas toutes. Mais ceci pour dire que nous avons de toute façon, et ça de plus en plus de personnes le savent, de toute façon, nous avons de nombreuses poésies pour chaque mouvement. بصح قول لي خويا قول لي الا فت على داركم قول لي فت على دارنا كومونتيري قول لي فت دارنا كيما واحد فرح مسكين من درت دير سون لونجمون اللي درتها خويا درت على بلجيك في لا كومونتير قال لي والله قال لي شفت حومتي وشفت دارنا شفت بلادي وشفت كارطيه شفت بلادي شفت كارطيه كاش مشكل راني هنا
صرا لي واحد البروبليم ثاني راني حاكيه في لا فيديو هذيك اللي قلت لكم عليه. السلام عليكم. غادي كيتسمعوا تعطوني رايكم. استر بيا ربي وصايي. استر ربي. العرس اخوتي. فوالا. Mais non, mais tout est compliqué. Vous savez, les mathématiques. زيرني الماروتي. On y comprenne quelque chose, mais j'avoue ne jamais rien y avoir compris. Mais j'ai jamais rien compris aux mathématiques, ça je reconnais. Les spécialistes nous disent bon, mais non, c'est un jeu d'enfant. C'est toujours, tout est relatif. C'est toujours pareil. الحاج راه يتسمش. الانسان دار الدنيا دي تحب يلعب مام في رمضان الا كنا منحيين ان شاء الله بربي في رمضان الا كنا منحيين وما درتوش الجو ولا ما حلوش لي زايروبور راني هنايا نتحفكم بلي فيديو في النهار زلابيه صوالح نزيدكم شويه سيركيلاسيون التراويح في الليل نشطكم مكاينش مشكل كاع تبغوا ندورها لكم طياب ندورها لكم طياب كيما تبغوا اطباق شهيه لي روسيت نبدلو تيبو ها الحريه خويا الا عندك علاقه مع الحريه منا ونهودو نفوتو على العرسه القديمه ثاني الطريق راهم مبلعين على السونتير دي نسميو شي هو السونتير دي فاقط شوفوا شو كنت نقول لكم شوفوا مرا وري دايره ولدها شوفوا راكم تشوفوا في لا فيديو شوفوا مرا وري دايره ولدها شوف هي وين وهي وين شوف بنتها وين شوف اختي وخريها من الطريق اختي وخريها من الطريق والو مازالت راهي دايرتها في الطريق مازالت والو روح عصا قديمة je trouve personne pour travailler à ma place et même son fils lui disait que je sais pas, peut-être que oui, peut-être que non. Là je suis pas sûre, je ne sais pas trop comment ça s'est fini. Ça appelle, il faut que nous ayons des luthiers. Nous avons par exemple un luthier que je connais particulièrement bien et qui prend de l'âge et que je salue, c'est Cheikh Saleh Boukli Hassan qui est à Tlemcen, qui lui est le spécialiste du rebab algérien. Il fait des rebabs extraordinaires. Qui demande beaucoup de travail et lui-même me disait mais tu sais pour creuser un rebab non seulement il te faut le poids mais il faut aussi la force pour y aller ça doit rester en une seule pièce ça doit respecter certaines mesures ce n'est pas simple il me disait tu sais moi j'ai plus la force de le faire parce que bon évidemment il y a la famille
Taxi, que je salue ces instruments الدراموي تاعنا راه طالع ان شاء الله ما كان والو شويه طالعه نكمل به سونطريفيل نزيدك شويه لاصوص وهي 16 هي المرسيدس نحيي كاع لي كومونتاو معايا كاع بالاسماوات كاع لي كومونتاو اللي داروا لايك كاع اللي راهم جدد معايا ربي يخليهم ان شاء الله بارك الله فيهم سيرتو دوك راني موالفكم تحيه خالصه لاختي تاع المانيا اختي تاني من سوريا تولوز نوجه لها التحيه الخالصه وحده تاني راني ناسمي اسمها قالت لي ان شاء الله نكون متتبعه مخلصه ان شاء الله اخلاص لربي سبحانه وبعضنا بعض ان شاء الله كاع نكونوا بخير بقاو معايا خوتي dans je ne sais trop quel pays et puis bon pour la sonorité bon ça serait mais ça pose un problème ces instruments à la série qu'on porte à tort et à dénature un petit peu ça dénature totalement le son et que فوتو على شي كيفارا ولكن نبقاو مكتوب هنا تاع خوتي الخدمه تاع الطاكسي نقسم لكم بها الى تاعي واحد العيان مثلا مزيا انسان جاي يدير سبور وكاع جا سبورتيف ما يتفتت ملي تمشي ويطيحوا منك الاجزاء نجي الحمد لله بنادم جا سبورتيف عندي عيا ولد عمي وبيه مين كلاكسونيت عليك درت البرا هاي ضربت تليفون واحد كلاكسونيت عليه سطح حابس كلاكسونيت عليه شي يدير في ميسكم شي يدير هيا قولوا لي شوف شي يدير قسما بالله العلي العظيم الا سطح لقط في حواجبه قال باللقاط وواسي في حواجبه عاودوا لي قال عاودوا لي خلعني شوالي تلقاط نعرف انا عند النساء والله لا قاد باللقاط ويدرب في حواجبه انا عقلي يحبس والله عقلي يحبس شكرا بعد ما خرجنا العرسة هودنا السونطرفيل سيدي يعقوب على لاكوش تاعي قادوس المداح غادي نوري لكم الطبيب تاع الدراري اللي يقطع الليل الدراري اللي الطبيب تاع الدراري اللي يقطع لهم الليل بروح ما شافنيش هذا الجاري ما شافنيش جاري بصح ما شافنيش السلام عليكم كيف دير؟ راك مليح؟ الحمد لله وكراه؟ لا انا كاين الخياطه هذه هنايا صا دوك ولا لاباس الحمد لله يا الحمد لله دوك تحل هذا وقتها سعيد الله يفتح عليك بارك الله فيك بارك الله فيك لا حفظك صافا
قلت لكم الطبيب تاع اللي يقطع الليل للدراري باش تبعوا معايا مليحه. هذا البوكسير اللي راه حابس هذا اللي راه مستاسيوني سيمبول اللي قدامه هذه الاولى الزوجه لوطو الثالثه خش هنا ادروات. غادي تدخل هذا لامباس هنايا ادروات يدخل في داك لامباس كاين طبيب تما. بليتو مشي طبيب انسان كبير عنده حكمه يقطع الليل للدراري. اي واحد يتبع هذا الفيديو عنده غريان ولا فامين تاعو ولا يجيبه لهنا. يا الا ما عقلش في لا فيديو قبل الفورماسيون تاع الشفاء كاين اليمونطاسيون يروح عنده قبل ما توصل عند الفورماسيون تاع الشفاء كاين اليمونطاسيون يروح عنده يوجهه ويوجهه. تجديد 20 دقيقة. تحية خالصة للناس تجديد. سينما لوكس ايكون جومال كافيتيريا دادي. خوتي عند سوليس يخلص لا فيديو. خويا تاع خاوتي تاع العرسه اللي بغاو فيديو على العرسه راني درت لكم فيديو على العرسه مكاش مشكل. تهلاو لي في روحكم. صحه فطوركم نهاركم مبروك. الساعه راهي 10 قل 5. درجه الحراره راهي 13 درجه. رانا في سوليس ان شاء الله قاعد تكونوا بخير. ما تنساوش خوتي عاونوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وزابوني خوتي. ان شاء الله قاعد تكونوا بخير على خير. وهنا ينتهي الارسال معكم. امسيه مباركه وكل عام وانتم بخير. رمضان كريم. باي باي.